لامور باقي انا حكمني مالغري فاتو علينا ديزاني وماشي حيت عذاب عجبني لكن شوق ما خلاني قلبي مازال عايش لباسي هي نسات وانا ما نسي كنحاول ننسى ونصبر راسي انا نموت غير ترجع تاني الاول في صعيب ماشي بيدي ما على باليش باللي غتتبدل كندير هانت قد جدي نسول فيها وهي ما تسول الولف صعيب ماشي بيدي ما على باليش وكندير هانت قد جدي نسول فيها وهي ما تسول. سميتي ايوب زعزع من مدينة سالا، وانا جيت سعيد انني متواجد معك خويا علاء وشرف ليا. انا في بدايه ديالي درت واحد الاغنيه في 2016 سميتها انتي ملاكي، وتعلمت الجيتار يعني فهمتي، ومن الجيتار وليت كنلحن. يعني باول عمل ليا كان مع واحد الفنان خليجي مبقيت شاغل على سميتو، بشويه بشويه طورت الالحان ديالي وتعاملت مع فنانه صفاء وهناء كنوجه لهم التحيه. من بعدهم تعاملت مع حسناء زالغ، من بعدهم الفنان عبد العلي انوار، وجا التعامل ديالي مع حاتم عمر اللي كان وجدي التحيه. انا ما نكذبش عليك، عدنان الام صغار اللي معايا هو اللي كان مع كونتاكت فهمتي. انا سجلتها بالجيتار، سجلتها انا راي، ولكن باش عجبني حاتم دارها بالطريقه ديالو فهمتي، يعني غيرها ودارها بحال كلشي ريغي فهمتي. ومن بينها اغنيه لامور باقي حاكم لي اللي كانت هي ثاني اغنيه في البوم ديال حاتم عمر، ولقات نجاح مع عند الناس والحمد لله، يعني عجبتني بزاف بزاف. داك السيد طريف ولي شرف انني تعاملت معاه، والله كيبقى فنان كبير وانا جيت سعيد انني تعاملت معاه، وان شاء الله مازال الخير من القدام. انا من بعد بعد تعاملي مع الفنانه على مستوى التلحين، يعني ديما كان سمعت شي ماكيت شي فنان تيعجبو صوتي تيقول لي صوتك زوين علاش ما ديرش اغنيه فهمت. جاتني واحد الفكره، درت اغنيه راي سونتي مونطال اللي سميتها هي نكاره، اللي درتها حطيتها دابا شي 3 جوغ دابا، هي من الكلمات بتعاون مع فتيحه بن بشير وكلمات ديالي من الحاني ومن توزيع كرام وفحيل وبروديكسيون بلانيت كاليتي اللي كيتاسها عالمي توفيق اللي كان وجه لي التحيه. ما نكذبش عليك انا هذا السيل هذا كنرتاح فيه بزاف. عندك راي سونتي مونطال كما قلت لك، لامور باقي حاكم لي سمعت الحاجه براي سونتي مونطال، يعني هذا السيل كنرتاح فيه بزاف. لحنتها بطريقتي يعني فهمتي، هي كون جات وقتها في الشتا، يعني من الصيف غنوجد شي اغنيه محركه في الصيف. هي نجا من ولي ليك ويلا تحل من رجع ليك، يا نجا من ولي ليك ويلا تحل من رجع ليك، اسطور قديمة راحت ومشات وانا عايش الحياة بلا بيك انتيا، وانا ما دايركش بالي غير روحي عليا، صافي غير سيري يا نكارة محيتك من بالي وعمرك ما ترجعي لي انا تاني. صافي غير سيري يا نكارة محيتك من بالي وعمرك ما ترجعي لي انا تاني. اولا كنعاود نقول شكرا على الاستضافه اخويا علاء، وكنقول بان ننتظروا ايوب زازا ان شاء الله، ما هي غير بدايه، وكنتمنى ان شاء الله نكون عن حسن ظنكم يا ربي.